حاليا معنا ايفون 7 عادي، جاني في عطلين الايفون هذا، في عطل بالاي سي الصوت ما بيشتغل الصوت، وفي عطل الاضاءة الجانبية. اي سي الصوت هو معروف، اي سي الصوت انك تعمل جمبر تحت الاي سي الصوت مباشرة من النقطة هي الثالثة الى المقاومة، هي معروفة، تسوي جمبر وترفع الاي سي وتسوي له شبلمة وترجع تركبه مرة ثانية، وهي حلتها. امره بسيط جدا وبيرجع بيشتغل الصوت طبيعي جدا. لكن حاليا اللهم صل على سيدنا محمد، العطل تبع عطل الإضاءة الجانبية هو بيجي بالأرجل هذول الأربعة، هذولي خاصات للإضاءة، 4 أرجل أو 5 أرجل بيجوا خاصات لل LCD الإضاءة. عملنا قياس عن طريق الممانعة، وأعطانا بالأبوميتر أعطانا إنه في فصلة بهي الريشة، في BBC BB LCD BL بالنقطة هاي الفيوز هذا. بإمكانك تعوض الفيوز هذا من بوردة تانية تحط له نفس الفيوز، أو بإمكانك تسوي جمبر سلك، تلحم سلك، أو إذا كان في قطع معين تحط من هي من هذا المكثف إلى النقطة هي مباشرة، وهيك بتنحل عندك المشكلة تبع الإضاءة الجانبية. ركبنا عوضت الفيوز نفسه هذا الخربان، حطيته من جهاز تاني، أنا فاصل البطارية. حاليا ركبت البطارية مرة ثانية، دايما أنا بفصل البطارية من الجهاز. حاليا اشتغل معنا الجهاز تمام، ما عاد في شي أبدا. فيوز هذا بس العطل فيه، تعوضه إن شاء الله بتنحل المشكلة، كونه بسلك أو كونه بنقطة الحام بتحطها بتنحل معك المشكلة. يفضل انك تحط الفيوز مثل ما هو تلاقيه وتعوضه بفيوز مباشرة. وهذا هو العطل الإضاءة الجانبية. أهم شيء إنك تقيس ممانعات وتشوف العطل فين موجود بهذول الريش الموجودة عندك، وبتنحل المشكلة طبيعيا وما عاد في شيء أبدا. واي سي الصوت رجع اشتغل تمام، ما عاد في شيء. حاليا بنجرب معاكم اي سي الصوت، نشوف كيف. هنجرب مثلا ندق الرقم، مثلا اي رقم ندق على الطوارئ مثلا، بس هي كتجربة بس مو اكثر. وهذا اي سي الصوت شغال تمام، ما عاد في اي مشكلة.